انا اللي ما بغاش يتفهم لي اخوتي، هاد خونا كي دار دخل لل terrain، وعلاش بالضبط جاي المركب محمد الخامس؟ علاش اخوتي جاي لتما باش يشجع؟ هو ما رجاوي ما فراوي، هو ياكل الجديدة وكيشجع الجديده. اش جابوا لنا؟ علاش ما مشاش يتفرج في الماتش ديال الجديدة والنادي المكناسي اللي تلعب في الزمامره؟ ولا خاف يتختطف؟ علاش جابوه بالضبط في هذا الماتش هذا؟ هذا راه ما يمكنش يدخل منه الراسو الدراري، ما يمكنش يدخل منه الراسو لل terrain، وما يمكنش زعما ما دازش على امن، ما دازش على واحد. راه هو هبط وسط الرجاويين، فين كان الله اعلم. شكون اللي دخلوا لذاك ال terrain؟ هو المسؤول اللي خاص يتحاسب في هذه الدخلة هذه وهذا المشكل هذا اللي بغى يخلق هذا الانسان هذا. هو اللي خلاه يدخل، اللي خلاه يدخل هو اللي خاصو يتجبد اخوتي ويقول لك علاش خليته يدخل. هذا دخلوه باش يدير المشكل مع الرجاويين ويضربوه ولا يديروا يطيحوا الفصائل ديال الرجاء في شي مشكل ويتهناو منهم العام كامل بلا ما يبقاو يخدموا لا امن لا تلعب. هذا علاش شكون اللي دخلوا لتما اخوتي؟ الله اعلم. هذا داخل باش يستفز الجمهور ديال الرجاء ويطيح الرجاويين في شي مشاكل. انا راني ماشي رجاوي اللي كنهضر معكم اخوتي، ولكن بغاو يقتلوا لنا البطولة المغربية عاوتاني ويخليونا كنتفرجوا كره في السماء واللي شمشها يربح وال tribune الخاوي. لا اله الا الله اخوتي، حذاري الفصائل ديال الرجاء والالتراس ديال المغرب كاملين طيحوا في هاد المشاكل هاد. هاد خونا هذا راه متحتو شي لعبه. ودابا جابوا لكم الياس، المرة الجاية يجيبوا لكم شي خيبوع اخر اللي ما عندكمش معاه. كيفاش هذا كيقيل كيسب في الدراري ديال الرجاء ويسب في الدراري المغرب كامل والوالدين ديال المغرب كامل، ودابا مدخلينه لهنا باش جماهير الرجاء عارفين عندهم مع المشاكل غادي يضربوه اللي غادي يشير عليه. وتخيل انا خوتي داخل tribune نجي نشجع فرقتي وداز حدايا هادي خونا ما كنحملوش كيستفزني، هزيت شي قرعه ضربتو بها، شيرت بها، ضربتو طاح على وجهه في داك ال tribune. قدامو الامانة امانته. علاش اخويا هادي تضيعني انا نمشي للحبس حياتي كاملة نكملها في الحبس؟